كيفاش قانون النفاذ الى المعلومة ينجم يسهل حياة صياد في مدينة سعيدة من المستير؟ كيفاش باعث مشروع ثقافي في بنزرت ينجم يتجاوز التعاقدات الادارية؟ كيفاش انتم كمواطنين توانسة تنجموا تشاركوا في اخذ القرار في البلدية، في الولاية، ولا حتى في البرلمان؟ في برنامج بر الامان من ماضي ساعتين الماضي 3 كل نهار اربعاء على الاذاعة الوطنية والعديد من الاذاعات الجهوية، نحاولوا نجاوبوا مع بعضنا على الاسئلة هذه. كيفاش؟ روبورتاجات في الجهات بحذاكم، نقاشات في الاماكن العامة، في القهاوي، في البرد، ممكن حتى في استاد، باش انتم تنجموا تزيدوا تقربونا واحنا نكونوا بحذاكم، وزاد des chroniques. ما تنساوش بر امان من نهار الاربعاء ماضي ساعتين ماضي 3، نحاولوا مع بعضنا نفهموا كيفاش نجموا ناثروا في اخذ القرار ونقيموا اداء المؤسسات العمومية والسياسات اللي تاخذها الدولة.